اليوم نفحت لي نشرب حاجة مع القهوة ديالي الصباح، بصح ما كان عندي والو. هيا قلت نحط القهوة تاعي طيب، نلقمها نخليها طيب ونروح نوجد حاجة rapide. انا هاد الايامات راني نستعمل قهوة اروما، شوفوا فيها واحد البنه مع واحد الريحة واحد النكهة هايلة، même القهوة ثقيلة وهايله. وهنا قلت ندير les madeleines rapides تمتم ونضيف لهم القهوه. خلطت لهنا البيض مع السكر و la vanille، طلعتهم مليح بال batteur حتى بيض لي الخليط، ومن بعد ضفت الزيت، كملت خلطت. ومن بعد ما طلعت لي القهوة ديت كمية تاع القهوه، المقادير كامل نخليهم مذكورين في الفيديو. نخلط مليح ومن بعد نضيف الفرينة مع la levure chimique، نخلط مليح. انا كي نديرو النواشف نخلطو ب la spatule من الفوق للتحت. ومن بعد نجيب القوالب تاع ال madeleine، نحط فيهم l'appareil تاع ال madeleine، نزيد حبيبات تاع الشوكولا وندخلهم يطيبوا على 180 درجه. بعد ما طابوا لي les madeleines تاعي نرافقهم مع القهوه. واش نقول لكم، جات فيهم واحد البنه وواحد الخفة وواحد الطراوه هايلة هايلة. ديروا حفظ للفيديو، جربوهم وبعثوا لي التطبيقات ديالكم.